السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم وكل متابعين قناة مسلم في كل مكان. أنا محمد سليم وأنت بتتفرج على برنامج لاب تيوب. من فضلك اشترك في القناة ودوس على زر الجرس علشان يوصلك إشعار بأي فيديو جديد ينزل. وما تنساش تدعمنا بلايك وشير للفيديو عندك علشان يوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين. يلا بينا. لو انت جاي من بريطانيا هتقول اهلا وسهلا بيكم، يلا نتكلم عن الستاندرد. اما لو انت جاي من امريكا هتقول اهلا وسهلا بيكم، يلا نتكلم عن الستاندرد. اما لو انت جاي من مصر هتقول اهلا وسهلا بيكم، يلا نتكلم عن الستاندرد. نبدا من البدايه خالص، من تحت خالص. الستاندرد ده او العياري ده محلول الشركه بتحطه مع الكيماويات اللي بتقيس بيها التحاليل بتاعتك. بس المحلول ده معلوم التركيز، يعني مكتوب عليه من بره قيمة المادة فيه، وليكن مثلا الستاندرد بتاع الجلوكوز مكتوب عليه 100، والستاندرد بتاع الكرياتينين مكتوب عليه 2، الستاندرد بتاع الالبيومين 4، الستاندرد بتاع الكوليسترول 200. يعني تحس ان هي عينة مريض ولكنها معلومة التركيز. لا بس عفوا، انا اسف ان انا شبهتها بعينة المريض، لان عينة المريض او السيرم بتاع المريض بيبقى فيه كل حاجة، فيه جلوكوز وليبيدز وحاجات تبع الكلى وحاجات تبع الكبد وهكذا. لكن ده محلول الشركة عاملاه حاطة فيه بس تركيز للمادة اللي انا عايز اقيسها. على سبيل المثال الستاندرد بتاع الجلوكوز فيه سكر بس ما فيهوش تركيزات لتحاليل تانية. قاعدة مهمة ما تنساهاش، بتعامل مع الستاندرد ده نفس معاملة العينات بالظبط، وبقرأه على الجهاز وبدخله في المعادلة اللي قلناها قبل كده، فاكرها؟ اللي هو sample concentration بتساوي sample absorption على الستاندرد absorption في الستاندرد concentration. وعلى فكرة الستاندرد ده من أغلى الحاجات في الكيت اللي انت شاريها، مهم جدا لأنه هو اللي بعمل بيه معايرة للجهاز، بعمل كاليبريشن بيه. يعني ستاندرد بعمل بيه كاليبريشن ايوان فقط. يعني انا شاري الستاندرد ده مع المحاليل عشان اعاير الجهاز بيه فقط، يعني ما ينفعش اشيك بيه على شغلي لانه مش كنترول. الحركة البايخة دي بلاش منها. والله يا دكتور محمد الحمد لله الستاندرد كرياتينين عندي 2، بدخله كعينة للجهاز بيطلع 2، ما شاء الله. ماشي يا حبيبي، ما انت معرف الجهاز ان ده 2، انت دلوقتي قست كفاءة ايه؟ قست كفاءة ودقة نتائجك؟ لا طبعا، انت بتقيس كفاءة جهازك ان هو يقرأ الحاجة اكتر من مرة زي ما هي، وده حاجة عادية خالص. وهو ممكن يقرأه 2 لكن هو اصلا في الحقيقة مش 2. انت ايه اللي دراك ان هو 2؟ ايه اللي دراك ان المحلول مظبوط؟ ايه اللي دراك ان الستاندرد مظبوط؟ ايه اللي دراك ان خطواتك صح؟ ببساطة خالص، ده عيل صغير انت قايل له ان دي طيارة، خلاص هو عرف انها طيارة وتخزن في عقله انها طيارة. لو جيت بعد فترة سألته دي ايه هيقول لك دي طيارة. هل العيل كده شاطر؟ هو مظبوط وشاطر لانك انت اللي قلت له ومعرفه مسبقا ان دي طيارة، بس للأسف في الحقيقة دي مش طيارة. كذلك العياري او الستاندرد انت مدخله للجهاز وقايل له خد ده هو كذا، قيمته كذا، لو بعد فترة دخلته تاني هيقول لك برضو على نفس الرقم. الستاندرد لا يستخدم لضبط الجودة، وده مش كلامي، ده كلام علمي تماما. طيب ليه ما اقدرش اعتمد على الستاندرد ككنترول؟ للأسف اغلب الستاندرد ثباتيتها ضعيفة وقيمتها بتتغير مع الوقت ومع سوء الحفظ، وبعضها بيتغير قيمتها مع التعرض للضوء، وبعضها بيتغير قيمتها مع كتر الفتح والقفل. لذلك بنقول مع كل رن او مع بداية كل يوم اشتغل ستاندرد، او لما تعرف ان الفاكتور ابتدى يتغير. وده هياخدنا يعني ايه فاكتور. الجزء الثاني من حلقة النهاردة، فاكر المعادلة بتاعتنا اللي هي تركيز العينة بيساوي امتصاص العينة على امتصاص العياري في تركيز العياري؟ تعال اقول لك مثال. معايا ايه علبة المحاليل بتاعة تحليل زي الجلوكوز مثلا، السكر، في فايل كده بتاع ستاندرد مكتوب عليه تركيز السكر وليكن 100، اذا الستاندرد كونسنتريشن 100. وانا اثناء برمجة برنامج السكر على الجهاز بدخل ان الستاندرد كونسنتريشن بيساوي 100. في خطوات التحليل بتاعي وانا بحلل عينة المريض بعمل انبوبة للستاندرد برضه، وبدخل انبوبة الستاندرد للجهاز وبياخد امتصاص للستاندرد، وبدخل بعد كده العينة وبياخد امتصاص للعينة. لو جينا نقسم تركيز الستاندرد اللي هو مكتوب على الفايل تمام على
نقسمه على امتصاص الستاندرد هيديني الفاكتور. هو ده الفاكتور. وبعد كده المعادلة كالآتي: تركيز العينة بيساوي امتصاص العينة في الفاكتور. إذا الفاكتور بيتغير كل ما اتغير امتصاص الستاندرد، وامتصاص الستاندرد بيتغير كل ما دخل ستاندرد جديد. على كده الفاكتور ده مش رقم ثابت، مش ثابت، واللي يقول لك ثابت زعله. وعلشان كده بنقول يا جماعة الستاندرد ما ينفعش يبقى كنترول، ما ينفعش احكم على دقة نتائجي منه. احيانا بعض الشركات مش بتعمل ستاندرد مع الكيت نظرا لارتفاع سعره او عدم ثباتيته او لاي سبب تاني، زي ما بنشوف مثلا في بعض التحاليل زي ال HDL والهيموجلوبين. فالشركة بتعمل هي ستاندرد تحت معايير خاصة ومعلوم تركيزه، وتشوف الابزوربشن بتاعه كام، بتشوف الامتصاص بتاع العياري ده كام، وتحصل على الفاكتور بتاعه وتكتبه لحضرتك في البنفل. زي مثلا ال HDL 325 والهيموجلوبين 36.7 مثلا. وده في البرمجة بتقول للجهاز ان انا هشتغل على فاكتور، وبتدخل الفاكتور ده للجهاز، وانت بتغير الفاكتور ده باستمرار وتعدله على طول، يعني برضو مش ثابت. نيجي لحتة مهمة، تعالى اقول لك نغير الفاكتور ازاي. مثلا فاكتور الهيموجلوبين 36.7 ده اللي جاي في البنفيت. معايا عينة، الخطوات كالآتي: باخد 2.5 مللي من الريجنت، عليهم 10 مايكرون من الهول بلاد الدم الكلي، وبعمل لهم ميكس وبحضنهم لفترة معينة وبقيس على الجهاز. باخد الابزوربشن بتاع العينة دي، طلع وليكن 25%، بضربه في الفاكتور ده اللي هو 36.7، طلع الناتج 9.17 جرام على ديسيليتر. يعني هيموجلوبين الحالة دي على جهاز الكيمياء بالمحاليل بتاعتك 9.1. هناخد عينة المريض دي ونشتغلها على جهاز سيل كاونتر، جهاز صور دم محترم ومتعاير وشغل ضبط جودة محترم جدا فيه، وواثق في نتيجته جدا. والمفاجأة تطلع نتيجة الهيموجلوبين على الجهاز 10.7. اوبا، وانا مطلعه على جهاز الكيمياء عندي وبمحاليلي وبإيديا وبشغلي 9.1. إذا أنا أقل من الصح 1.5. طيب عايزين نظبط الفاكتور بقى اللي هو 36.7 ده، هنعدله كالآتي: إذا كان 9.1 كان على فاكتور 36.7، إذا 10.7 يبقى على فاكتور كام؟ طرفين في وسطين ونجيبها على طول، يبقى 36.7 في 10.7 على 9.17 هتساوي 42.8. إذا الفاكتور الجديد اللي أنا محتاج أدخله هو 42.8. ولو اشتغلت العينة تاني عندي هتقرأ الامتصاص بتاعها برضو 25%. لو جيت أضرب 25% في 42.8 النتيجة هتبقى 10.7. طيب ازاي اعدل الفاكتور وادخل الفاكتور الجديد؟ هدخل على البرمجة بجهاز الكيمياء، اختار برمجة برنامج الهيموجلوبين، هاجي عند الفاكتور واعدله بدل 36.7 42.8، وهكذا كل يومين اقرر الكلام ده. ولو بعد يومين لقيت نتيجتي زي نتيجة الجهاز يبقى الفاكتور ده زي ما هو خلاص. بعد كده اطول المدة شوية، شيك على شغلك كل مثلا 4 ايام برضو تمام، يبقى كل اسبوع، بلاش تزيد عن اسبوع لو الفاكتور تمام. اوكي. اما لو في فرق عدل الفاكتور باستمرار، وبكده تفضل ضامن نتيجة كيمياء محترمة جدا. الخلاصة: الستاندرد او العياري علشان اعاير بيه جهازي، مش علشان اتأكد ان نتائجي صح ولا لا. امال اعرف منين ان نتيجتي صح ولا لا؟ ده الحلقة الجاية ان شاء الله. الكنترول. اتكلمنا النهاردة عن 4 حاجات: الستاندرد والفاكتور واللايك والشير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.